أطعمة يجب تناولها في الشتاء لتجنب البرد والسعال. كل أسبوع بيجيلك دور برد أشد من اللي قبله، هنقولك على أطعمة لازم تاكلها في الشتاء عشان تتجنب البرد والسعال. نزلات البرد والسعال من أكتر الأمراض انتشارا في فصل الشتاء، وده نتيجة التقلبات الجوية المختلفة من انخفاض درجات حرارة وزيادة هطول الأمطار، وده بيزيد من فرص الإصابة بالعدوى الفيروسية المختلفة. والجهاز المناعي هو الوسيلة الدفاعية الأولى اللي بيستخدمها الجسم في العدوى الفيروسية للشخص اللي بيتصاب بشكل متكرر، وده بيؤدي لضعف الطاقة واحتياج الجسم لتعزيز المناعة. هنقولك على أطعمة مختلفة تقدر تقوي مناعتك وتحميك من العدوى، وهي تعتبر الحل الأفضل لتجنب الإصابة بدور البرد والنزلات الفيروسية في الشتاء. الأطعمة اللي بتقوي الجهاز المناعي وبتساعدك عشان تتجنب دور البرد والسعال منها الثوم. والثوم بيساعد في العلاج من البرد والسعال، وده لأن من خصائصه الطبيعية مضادات البكتيريا، ومركب اسمه الأيليسين اللي بيساعد على مكافحة الالتهابات واللي بتضر بالمناعة وتضعفها. الكركم عادة ما يستخدم علاجا منزليا لنزلات البرد، وبيساعد في بناء المناعة، وممكن تضيف عليه الفلفل الأسود للعمل الفوري. يقدر الريحان يقوي جهاز المناعة بشكل كبير ويمنع البرد والسعال، وده عن طريق إضافته للمية المغلية وتناوله وهو دافي. البرتقال من الفواكه الشتوية اللي موجود فيها فيتامين سي، واللي بتقوي جهاز المناعة بدرجة كبيرة، وكمان بيحارب العدوى. السبانخ فيها عدد كبير من المعادن والفيتامينات اللي بتساعدك على تقوية الجسم وحماية الجهاز المناعي. الليمون يحتوي على نسبة عالية من فيتامين سي والفلافونويد اللي بيعزز الجهاز المناعي وصحة الجسم.